الشقة ديال اليوم 65 مليون اللي سبق الله يربح. كما كتشوفوا الشقة المساحة ديالها 77 mètres carrés. كما كتشوفوا الصالون ديالها اللي هو هذا، ما شاء الله الصباغه خيال. كما كتشوفوا فين باقي غادي تلقاو بحال الثمن وبهذه المساحة هذه؟ ما شاء الله فيها جوج ديال الغرف، فيها هذا الحمام كما كتشوفوا بال vasque ديالو والتواليت اعزكم الله، فيها جوج ديال les chambres، فيها جوج ديال الواجهات، يعني جات في le coin، يعني جات شوكه الاخوان ديال ال cuisine ديالها. كما كتشوفوا البلاكار هاتي الاخوان في ال moyen standing، ماشي في ال social. كما كتشوفوا جات في اقامه محروسه كبيرة هذه الاقامة ما شاء الله. عندك البلاكار، عندك ال chambre ديالك الاول اللي هو هذا، هذه هي ال chambre الثانية كما كتشوفوا، يعني الواجهة الثانية اللي هي هذه كما قلت لكم، يعني جات شوكه الاخوان، جات في المحاميد 9، ثمن 65 مليون، premier étage، يعني راه ثمن مناسب الاخوان. ومرحبا بكم وساعة سعيده، والسلام عليكم.